روح عاود عقود الغاز والبترول مع فرنسا، قال ما نبيعوكمش بالدينار الرمزي سعر البترول والغاز بناء على اتفاقيات اللي برمتوها مع بكري، ومانيش حاب نجبد الارشيف. هنالك لمسة يد، هل هي متعمدة أم لا؟ وينو الكابتن جمال الشريف؟ مش عاوزني نقول لك 4000 السعر. كون راجل فحل وروح للسفير الفرنسي قول له قود اطرد السفير الفرنسي، دير كما درت مع السفير الاماراتي، قلت له رانا طاردينه. روح قول له خرج من الفيلا اللي راهو فيها في البيار، ما تجيش انا تبيع لي الخرج هنايا في وكالة الانباء الجزائرية وجيت تحل في فمك تعزق عليا الحزاق. اذا كنت راجل باش لاغبك يا طحان، روح خرج السفير الفرنسي من مقر السفارة. اذا كنت راجل يا طحان يا رخيص، روح خرج الفرنسيين من العمارة اللي في ساحة الشهداء، قول لهم يا برا هذه ملك الجزائر خرجوا. كي تكونوا رجال اعطونا العقود نتاع الغاز والبترول مع فرنسا قداش راكم تبيعوهم. روحوا خرجوهم من ساحة الشهداء، روحوا خرجوهم بيكور، روحوا خرجوهم من هذو 60 appartements. جايين تبين لي الرجله تاعك في وكالة الانباء الجزائرية تقول رانا 61 بالدينار الرمزي. شكون اللي قال لك عطينا بالدينار الرمزي؟ شكون اللي ضربك على يديك وقال لك كريها بالدينار الرمزي؟ هي كي راك تقول راك كريها بالدينار الرمزي معناتها راك غلط. اذا ما دامك راك غلط صحح الخطا وكريها له بمليار للشهر. قوم ولا طلق، قوم ولا طلق. اذا كنت راجل قوم، ماكش راجل طلق ولا اطلب الخلع. سي اطلب الخلع. جاي تشكي لي انا طحان وتقول لي بلي فرنسا عاد بديت لنا 61 عقار بالدينار الرمزي. يعني تحوسني دوك وشني تغيظني ونبكي معاك ولا نحتقرك ونقول انت مذلول وطحان ورخيص؟ بكل تاكيد نقول بلي انت مذلول وطحان ورخيص، لانك ماكش قادر تدافع على 61 عقار تاعك وجاي تشكي لي انا، تشكي المواطن تقول لهم حقرونا داونا 61 عقار. Alors في الحقيقة ما تقوله وكالة الانباء الجزائرية غير صحيح، لانه العقار الوحيد اللي ملك للدولة الجزائرية ومكارياته للفرنسا هو مقر السفير.